السلام عليكم كاك هيمن. هاي عليكم السلام كاك مصطفى. نصلي على النبي. اللهم صل على محمد وال محمد. جاب لنا جديد. جديد. ما شاء بسم الله وما شاء الله. مال الله. عيد، اريد مال عيد كاك هيمن. كله مال عيد، احنا ما نجيب ورا عيد شيء وقدام عيد شيء، باع كل الشغل عيد كاك مصطفى. شغل عيد. شيء خبر. شيء غريب. يخبل يخبل. شوف هذا اسود مالته، ها تمام؟ تمام. هذا الموديل، عفوا هذا اللون كاك مصطفى، هذا اللونين. هذا اللون وشنو الثاني. يفرق؟ هذا يفرق بس. ما شاء الله تبارك الرحمن من هاي كريستال الجمال. ايش قد حلو يلمع يخبل. شيء كاك خرافي يجيب كاك مصطفى. كريستال ما له مصلي. يعني شيء لماع شنو؟ حلو. انطيك اياه ضمان وياه. ما شاء الله. باع هاي اللون، باع بس هذول يفرق. تمام؟ تمام. اللماع يفرق. باع كلوش حلو. ايده ابو طباقه، شوف كلوش مالته ما شاء الله. الكلينسي غريب غريب. باع شيء حلو، شيء خرافي. كاك هيمن بحزامه. حزام مالته كلش درجه حلو. اولى، شيء خرافي كاك مصطفى. ابو الطباقه، ابو المواصفات، ابو الحلو. فول مال الشيوخ، مال بنت الشيوخ هاي. كاك مصطفى احنا يخبل. شيء بشيء. استاذ مال الموديلات ما يحتاج. رحم الله عاشت والديك. ايدك كاك خلي هيمن. يبقى هنا وما احكي. عاشت ايدك والله وإيدك. يرزقك. امين اجمعين.